انه انا كنت مصورة story هون لانه من كثر الاضواء ما قادرة اطلع، فنزلته تحت مشان قادر اشوف ال story اللي صورتها. هاي اول شغلة. ثاني شغلة انه انا عم اطلع تحت الفستان، اللي كان عم يصير كان في بنت تحت الفستان عم تشلح شيرين الكعب، فانا عم بطلع هيك انه مصدومة، انه انا مصدومة انه كيف في بنت تحت، انه يعني امتى نزلت امتى طلعت. فانا صفنت هيك وحياة الله يعني يا جماعة نفكر بمنطق، okay عادي نفكر بمنطق. اول شيء في جنبي مليون حدا، يعني اذا كنت عم افكر اصور تحت الفستان في مليون حدا عم يشوفني، فانه شو يعني شو بدي افكر، شو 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 بدي يكون بمخي يعني وقتها. هي اول شغله. ثاني شغله انه حتى لو عم بصور تحت الفستان في يمكن شي 10 طبقات، 10 طبقات قماش غير الحاملينة، يعني الحاملينة نحن اخف قماشة already هي شفافة، فانه في تحت الفستان 20 طبقة. هاي الشغلة الثانية. الشغلة الثالثة انه لما طلعت علي شيرين انا ما كنت عم بضحك وصرت اضحك، يعني العروس. ف please please بطلوا إشاعة.